اخوان، السلام عليكم. التجار والناس اللي كيديروا التوزيع واللي عندهم الناس اللي كيفرقوا لهم السلعه، جبنا لكم المنتج ديال وحيد سوفت اللي غادي يهنيكم بتاتا من المشاكل ديال التوزيع والمراقبة ديال ال stock ديالكم. البرنامج كيجي offline، ما كتحتاج لا الانترنت لا الوالو، كيخدم ليك بلا انترنت بلا والو. المعلومات ديالك كتبقى عندك. اللي كيفرق راه ديما عنده le stock ديالو في ال PC، في التليفون ديالو. البرنامج كتخلصو مرة واحده، ما كاين لا اشتراك لا والو. بالنسبة للبرنامج راه سهل بزاف، فيه le stock. عندنا le stock هنايا، كتدخل كتلقى le stock ديالك كامل. كتقدر تضيف واحد المنتج، تقدر تقلب عليه مثلا غير بالحرف الاول ديالو او لا الحرف الثاني او اللي كان. بالنسبة les clients ديالنا، كيساعدنا اننا نديرو les clients ديالنا. les clients ديالنا ها هما، كنديروهم بالسميه ديالهم، بالتليفون، ب le solde réel الا كنا كنتسالوهم، وكذلك نقدروا نريكلو le solde ديالنا من الهاتف دغيا دغيا. بالنسبة les ventes ديالنا، الطريقة سهله، كنجيو كنعزلو واحد ال client كيتقيد عندنا الفوق، هو اللي عندنا به الغرض. اذا هنا كنزيدو les produits ديالنا، ال produit الاول، ال produit الثاني، ثم كندخلو البلاصة ديال البيع ديالنا. كما شفتوا كيبانوا لنا les produits ديالنا. نقدروا نزيدوا مثلا، نقدروا نزيدوا بهذه الطريقة او لا نقدروا نديروا بحال هكا، ونقدروا نزيدوا اللي بغينا هنايا، صافي، وكنديروا OK. بالنسبة للفاكتوره ديالنا دغيا، اما كريدي او espèces. الا كانت espèces راه كتقيد، كانت كريدي راه كتقيد على ال client ديالو، صافي، وكنديروا valider. هنا كنمشيو l'accueil ديالنا، صافي، كنلقاو هنا les ventes ديالنا، كنلقاوهم بالتفاصيل ديالهم. كذلك نقدروا، الميزة اللي كاينه في هذا البرنامج هو اننا كنقدروا نخرجوا جوج ديال الفاكتورات، يا اما نخرجوا فاكتوره كبيرة A4 او نخرجوا ال ticket. ها هي الفاكتوره الكبيره، صافي. الفاكتوره الكبيرة كتخرج فيها المعلومات ديال الشركة وفيها كل شيء، وبالنسبة لل ticket الصغيرة حتى هي كنقدروا نخرجوها حتى هي وكتامبريما من ديك l'imprimante الصغيره. بالنسبة للبرنامج راه كينفعكم بزاف. للطلب تواصلوا معنا دابا الان. وحيد سوفت كتشكروا الاهتمام ديالكم، ونتمنى ان ديروا واحد التجربة مزيانه مع البرنامج ديالنا.